يعرف انسداد الأذن بسبب اختلاف الضغط الجوي على أنه آلام أو شعور بامتلاء تجويف الأذن يحدث عند السفر بالطائرة أو الغوص. الآن نتعرف على تشريح بسيط للأذن. فهذا هو صيوان الأذن الخارجي، ومن ثم الأذن الخارجية وطبلة الأذن. فالطبلة تفصل بين الأذن الخارجية والأذن الوسطى، وهذه الأذن الداخلية. يوجد قناة تربط ما بين تجويف الأذن الوسطى وصولا إلى تجويف الحلق والأنف، وتدعى بقناة ستاكيوس. اختلاف الضغط الجوي مثل إقلاع الطائرة، فإن الضغط يرتفع داخل الأذن الوسطى ويشد غشاء الطبلة فيسبب الآلام وقلة السمع. يقوم الجسم بردة فعل وهي فتح قناة ستاكيوس لخروج الهواء والضغط، ويتساوى مع الخارجي ويذهب الألم. أما عند هبوط الطائرة فيحدث بشكل عكسي، لأن الضغط في الأذن الخارجية أكبر من الوسطى، لذلك قناة ستاكيوس تدخل الهواء لمعادلة الضغط. يوجد حالات أخرى مثل الغوص داخل المياه مع ارتفاع ضغط الماء، وكذلك الصعود والنزول في الجبال أو المباني الشاهقة. كذلك من الممكن أن الصفعة القوية والسريعة على الأذن تسبب نفس الموضوع وتغير الحسابات والضغط. أما عن طريقة التخلص من هذه الحالة والتغلب عليها، فممكن التثاؤب، أكل اللبان أو الحلوى أو الشرب، أو محاولة البلع، بما يدعى بمناورة فالسفا، وهي سد الأنف والفم ومحاولة إخراج الهواء لفتح الأذن. فأنا شخصيا لا أؤمن به.